هو في هذا الكل، الحاجة اللي طمن انه هاكم قاعدين تشوفوا انه العباد يغزروا قاعدة في القهاوي عادي، normal، des résidents في l'hôtel قاعدين يجيو العباد، معناها فما حركه، ما فماش الاستنفار من جهة المدنيين، معناها عادي، الشعب جو احلى جو، ما مش خايفين جمله. غارات اسرائيلية وقصفهم عادي جدا، يخدموا ويتصرفوا عادي. هذيك الحاجة اللي ممكن تطمن شوية وتريحها. donc هذا هو. حسيلو ميرسي على ميساجاتكم، ما نجمش نجاوب العباد الكل، تليفونات واصدقائي الاعلاميين. اي interview هكا عليه تو هو يتدخل في les passages نتاع les radios ولا télé. انا out، I'm out الى ان نطلع في الطيار. يلا سلام. donc معنا مستشار السفير الايراني في تونس كما قاعدين تشوفوا، الاستاذ هادي عجيلي. فما حل اللي احنا باش نخليوه هو اخر حل مبدئيا، كان ما فماش الطائرات من هنا لنهار لحد نهار الاثنين، نولاو نخرجوا من ايران بر، معناها بالكراهب. هي حاجة متعبة ومرهقه جدا، 8 سوايع باش نوصلوا على الحدود نتاع منطقة في تركيا، ومن تركيا، من المنطقة هذيك لتركيا اسطنبول، يعني ياخذ ايام. لكن هذا الحل الاخير اللي خليني، خاطر قالوا لنا فما احتمال انه المجال الجوي يفتح، يعني فما احتمال كبير انه المجال الجوي يفتح في الايامات هذه. الله ربي يسهل، يلا صباح النور يا جماعه، ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. donc احنا موجودين تو في نفس البلاصة اللي توجدنا فيها البارح. on est bien، الحمد لله، pour le moment لاباس. اتصلوا بينا من السفارة التونسيه، الحمد لله. برشا توانسة زاد عايشين لهنا يكلمونا. البلاصة اللي صار فيها القصف بعيدة علينا احنا، ماهيش قريبه، يعني بعيدة حكاية الساعة غير ربع ساعه، ساعة، ساعة ودرجين هكاكا. الحق الضربات نتاع القصف ما سمعناهمش احنا البارح في الليل، لكن الاشكال اللي صار انه المجال الجوي تسكر، donc ما عادش فما حتى طياره pour le moment، لا على العراق لا على حتى بلاد. معناها قعد معناها نشوفوا دوبا يحل المطار ان شاء الله بقدرة ربي باش ننطلقوا نمشيو ناخذوا الطيارة. حسيلو تو انا لاباس، نحن لاباس على كل. هذه من القنصلية.